المغرب يثور في وجه الكاف ويهدد بسبب أحداث مباراة الجيش الملكي والأهلي، والكاف تتستر على معطيات هذاك المقمل ديال الشحات، هذاك الشعر اللي عنده كله عمرك من هذاك المقمل ديال الشحات تا ولا بنادم ولا يضرب ولا كل مرة يضرب. شفتي الطريقة باش ضرب؟ الاعتداء ديالو ماشي الاول على المغرب. شنو المشكل اللي كان وقع عليه من قبل؟ المشكل اللي كان وقع عليه مع الشيبي. شوف الان شنو دار، شوف اللي مقمل بكل ما تحمل الكلمة مقمل، نقول 10 المرات. شوف اش ولا كيدير، شوف الطريقة باش معتدي، شوف البلطجه. هذا واش خصو يكون في الملعب؟ هذا علاش الكاف ما تدخلش باش توقفوا؟ الخطا كيقدر يوقع واحد المرة، ولكن ملي يكون عندك واحد مجرم بلطجي، المرة الجاية يدخل مع زيزوار. هذا المرة الجاية يدخل مع زيزوار ويدخل مع شي حاجة ولا شي حجره ولا يدخل مع الملعب. هادشي اللي بقى. اذا ما بقيناش كره القدم. هذا واش يستحق انه مازال يكمل انه يلعب هذا؟ يلا قول لي. OK، الاعتداءات على اللاعبين، شفنا اللاعبين كيشيروا على المقراعي، لاعبين كانوا قتلوه، جات فيه قرعه. الجماهير شفنا اشنو دارت، اللاعبين شفنا شنو داروا.